اليوم لو 17 شهر 10 أكتوبر. آم، واليوم غادي نبدا 75 هارد. الدرني فيديو درتو نهار في 10 شهر 10 أكتوبر. و السيمانة هادي ونقولو ما اتينيتش لي زوبجيكتيف زعما برينسيبالمون كنت حاط وقيلا شي 250 لك اوبجيكتيف. زعما الاوبجيكتيف الكبير انني ندير 600 ليد من هنا للخميس الجاي. مازال زعما لوبورتونيتي مازال كاينه، غير هو كنت حطيت زعما واحد البنش مارك ديال 250 هاد الخميس هذا اللي ما اتينيتهاش. ما عرفتش شحال درت. اون توكا عندنا ماكسيموم، عندنا واحد 150 نقول، عندنا واحد 50 بحال هكاك ولا 60. دونك كونتاكت. دونك لوبجيكتيف ما تاتينيش لوبجيكتيف ديالي، وقلت غادي نقاد النعاس. ها هو داير واحد الشويه ديال النعاس. نهار 12 من 10:40 ل6:30. نهار 13 من 1 الصباح ل7:30. نهار 14 من 1 الصباح ل11:30. نهار 15 من 1 الصباح ل27. البارح من 12 ل7. ورا نشوفو اليوم البلان ديالو اش يدير. لا 10 من 10 ل6. دونك هاد 75 هارد. دونك ديجا ندوي على المشكل هو انه انا ماشي زعما ما فخورش براسي بهاد اللحظه هادي. ما ما تنديرش لي فور انني نولي ديك لا بيرسون اللي بغيت نولي. تنديرش لي فور انني نكون مهدي عنده بيزنس خدام مزيان، كون مهدي اللي عنده كليان مزيانين، مهدي اللي عنده اكبر شركه ديال نيطواج الساج كازا، مهدي اللي عنده شي اكبر شركه ديال الساج في العالم. ما تديرش مهدي اللي سبورتيف، مهدي اللي عنده سونطي مزيانه، مهدي اللي ما تيضروش ظهرو، مهدي اللي مكونسونطري، مهدي اللي عارف لي زوبجيكتيف ديالو، مهدي اللي تايق فراسو، مهدي اللي عارف شنو يدير، مهدي اللي تيقول شي حاجه وتيديرها. هذاك مهدي بغيت نولي. وما تنديرش لي فور انني نولي داك الشخص اللي بغيت نولي. انا ماشي فخور براسي تما في زعما الا مشيت تحبست غير دابا من السيمانه اللي فاتت لدابا. شفت بحال هكا السيمانه اللي فاتت كيفاش، ولا كاع قبل كاع السيمانه اللي فاتت كيفاش دازت. ما عجبنيش داكشي اللي شفت. ماشي فخور. انا ماشي غادي نشوف السيمانه اللي فاتت ولا داكشي اللي فات ونقول انا فيغ بهذا الشخص. لا، انا ماشي فيها. ماشي ما فخورش بلا بيرسون اللي هي انا دابا. وما بيتش هادشي يطول، حيتاش نقدر نبدلو في اي لحظه. دير لي فور بدلو، دير لي فور ولي في لي فور يولي لي فور نورمال، تكمل عايش حياتك كامل عادي. ماشي صعيب انه تعيش مزيان، ماشي صعيب انه تخدم بزاف، ماشي صعيب انه تريني، ماشي صعيب انه الناس بكري وتفيق بكري. ماشي صعيب انه دير بحال هكاك واحد الدوري كبيره. اللي صعيب هو انك تعيش وتبقى عايش بحال كيما انت عايش، وواحد النهار تشوف في اللور ولا ديما تشوف في اللور تبقى تقول ما عاجبنيش انا. هذا هو اللي صعيب. صعيب انك تعيش بداك بداك الاحساس انك ما فخورش براسك. صعيب.
مي ساهل مي ماشي صعيب انك تخدم، انك تحط اوبجيكتيف تخدم عليه وتاتاني. هذا ماشي صعيب، هذا غير حياة هكاك دايره، حياة هكاك دايره، تتفيق، تتنوض، تدور، تخدم، ترجع، صافي. ملي صعيب هو انك تفيق وتدور وترجع وتقول ما درت والو، هذا هو اللي صعيب. اللي صعيب هو انك ما تعيش، انك ما تكونش فخور براسك، هذا هو اللي صعيب. اللي صعيب انك ما ديرش، لانك ما تديرش لي فور انه تكون ديك لا بيرسون اللي بديتي تولي. هاد لي فور اللي صعيب، اللي صعيب فريمون صعيب انك ما دير والو، هذا هو اللي صعيب. صعيب تعيش مع انك، صعيب تعيش بلو فيت انك ما تدير والو، صعيبه. صعيب. العقل ديالنا، العقل ديالي ما بروغراميش بحال هكا، زعما ماشي اول حاجه تتفكر فيها في الصعوبه. ونيت واحد الحاجه باين نبدلها، خصني نبدل، غندير داك السيستيم ديال ديكارت، تتعاود تشوف كاع داكشي اللي تتعاود تهز داك الديكسيونير ريفيرونس ديال العقل ديالك، تهزو وتتعاود تكتبو من جديد، تتكتب من جديد، تتهز داك الطابلو ديال نورمال ماشي نورمال وتتعاود تكتبو من جديد، تتري ديفيني شنو هو نورمال وشنو ماشي نورمال. ولي نورمال هو انك، لي ماشي نورمال هو انك ما دير والو، لي ماشي نورمال هو انك ما تخدمش لوبجيكتيف ديالك. لي نورمال هو انك تفيق، تخدم، تبقى محرك، تكون اتا تفكر. حيتاش ماشي نورمال انك ترجع، ماشي نورمال انك ما تكونش فخور براسك ديالك، ماشي نورمال انك تشوف اللور وتقول ماشي ماشي فخور، ماشي ما درت والو، هذا هو اللي ماشي نورمال. دونك نورمال هو انك دير، تحرك، دير حوايج زوينين، دير حوايج كبار، هذا هو النورمال. دير حوايج كبار، هادشي اللي بقيتي صغير انت ماشي نورمال. النورمال هو انك دير حوايج كبار، هذاك هو لا نورماليتي. بنادم هكاك خصو يدير، بنادم تيفيق الصباح خصو يدير شي حاجه نورمال، خصو يرجع للدار بالليل يقول واه درت شي حاجه ونعاود في الخدة ونعاود نديرها تاني من جديد، ندير حسن منها. هذاك هو النورمال. اللي ماشي نورمال هو انك تفيق الصباح تمشي تخرج ترجع تكون ما درت والو، هذا هو ماشي نورمال. واحد. وماشي نورمال جوج هو انك تحاول تهرب، تاشابا من شي ايدي، من شي اكسيون، من شي في، تاشابا منه. الا كان عندك شي حاجه، شي ايدي، شي حاجه ديرونجات اشابات، شنو المشكل؟ كون كونترول راسك، ماشي تكون عندك طرا لك شي بلان، خرج لك شي حاجه اشابا، راه داك التليفون اشابي، راه سكرولين اشاباج. ايش اشاباج كاع لي ما كاينش شي اشاباج مزيان ابارامون. كيما تعاود ترو ديفيني شكون نورمال شكون ماشي نورمال. دونك نعاود نعيش حياتي بالنورمال. دابا غادي ندير 75 هارد، 75 يوم ديال ورقه وستيلو، حرك نوطي، دير هادي، دير ما عندك 75 يوم ديال ما عندكش الحق في
75 يوم ديال ستريكت، 75 يوم ديال ستريكت، ما عندكش الحق في الغلط. ستريكت. انا باش نكون جو شيف، وباش انني نرجع واحد الوقيته ندير بحال هكا نقول اوه درت شي حاجه، خصني ندير 5 د الحوايج. تكون عندي بروغرام ديال النعاس مزيان من 10 ل6، تكون عندي بروغرام ديال لونطرينمون مزيان جوج مرات في النهار، نكون تنخدم عندي بلوك ديال الخدمه تاع الريح تنكونسونطرا، ما تتحركش، تنحرك الحوايج لقدام، برودوي الحوايج، ماشي ديستراكشن، تتفوكسي على الحاجه وتتكملها. قرايه باش ما حيت اصلا غادي تحفظ داكشي، واصلا في ديك لاضات بالضبط غادي دوز امتحان وغادي توجد داكشي وغادي تحفظو اصلا. دونك بدا من دابا. شنو اللي ساهل؟ تحفظ او بي و سي فواحد الفتره هكا، ولا تحفظ او بي سي فواحد الفتره هكا. شكون لي موان دو بريسيون؟ خامس حاجه هي انك تحط بروغرام ديال القرايه، تحطو وتحضر لي كور، تحضر هادي تحضر كذا، وتستركتوري النهار ديالك حول القرايه. دونك فوالا ان شاء الله نكملو مزيان. فوالا دونك 70 هارد غادي يبدا من اليوم لو 17 شهر 10 2025، وغادي يسالي لو 17 شهر 1 2025. في هاد الهارد كاين 5 ديال الحوايج. كاين سليب من 10 ل 6، ستريكس اقل 25 هارد 75 هارد. واش كاين مازال؟ كاين الورك اوت. عندك اسيدي جوج لقالهم بلاصه في السيمانه في النهار ديالك، عندك جوج في النهار. عندك الورك الخدمه سيدي، هنايا فين غادي تحرك الحوايج القدام، وغادي تكون فوكس، وغادي دير داكشي اللي مهم، داكشي اللي فريمون تيحرك الحاجه القدام. هي الورك غتقلب على 8 سوايع في النهار، لا كاينه درجه درتي الكالكول ديال كاع الا كنت عندك جوج تي بي في النهار لا تقدر تخرج هاد 8 سوايع. عاد عندك القرايه لافاك. هنا فين غادي تحضر التي بيات ولي كور ولي دي دي، هاد ضروري تحضر، غادي يعاونك بزاف في القرايه ديالك. وعاد عندك هنا ستادي قرايه، هنا فين غادي يعاونك بزاف حيتاش اصلا عارف راسك من هنا لديك لاطات بريسيز ديال ليكزام غادي دوز ليكزام سكيفي غتحفظ سيرتان زانفورماسيون غادي تحفظهم. اللهم تحفظ ا و بي و سي في هاد البيريود، اللهم تحفظها في هاد البيريود ولا انك تحفظها في هاد البيريود، ما غاديش تكون ستريسي. دونك هادشي اللي كاين. عندك 75 هارد تبدا من لو 17 تسالي لو 17 فيها القرايه، فيها سليب نعاس، ورك اوت، الورك، المدرسه والقرايه.
هنايا فين غادي نديرو ديك 80 20%. 80 20%، قلت لي هذا باريتو 80 20%. 80 20%. هنا هاد 80%، هاد 20% هي اللي تكون صعيبة. هاد 20% هي اللي غادي تكون صعيبة. علاش؟ غنقولك علاش. غنقولك علاش. حيتاش ديك 15 اليوم الاولى، ديك 20% هي اللي غادي تحط فيها السيستيم ديالك، هي اللي تولي فيها النعاس، هي اللي تولي فيها لونطرينمون، هي اللي تولي فيها الورك، هي اللي غادي تعرف فاش غادي ترينيو لونطرينمون ديالك كيفاش غادي يكون، هي اللي تعرف السيستيم ديال النعاس ديالك كيفاش غادي يكون، هي اللي غادي تكون شويه، هي اللي غادي ديسيزي واش، هي اللي خصك فريمون تكونسونطرا عليها وتحط في ارون السيستيم. دونك فوالا غادي تكونسونطراو على 75%. 17 2025 2026 غادي نساليوها، وان شاء الله تكونوا يا سلام. ونزيد واحد الحاجه اخرى، نعاود نرجع هنايا نزيد واحد الحاجه اخرى، هي التليفون غادي تحط فيه كرينو اورير فين تهز فيه التليفون. دونك بحال قلتي واحد ساعه هنا ساعه هنا، فهمتيني؟ كوم سا تجاوب لي ميساج الا كانوا لي ميساج، تخلي التليفون ديك زعما دابا تخلي فيه الصونيت الا كان يصوني شي واحد، ميت واحد كرينو اورير تخليه باش الا كان شي حاجه تيقري الميساج صيفط ميساج ولا شي حاجه بحال هكا. ونتلاقاو ان شاء الله من هنا لشهر واحد.